مرحبا أصدقائي، اليوم عنوان الحلقة كيف أحصل ملايين المشاهدات وآلاف المتابعات على التيك توك. طبعا هاي الاستراتيجية أنا شخصيا بستعملها. إليكم الفيديو. أصدقائي الطريقة كثير سهلة، بتفوت على جوجل وبتكتب مثل ما أنا كاتب فوق، وبتفوت على هذا الرابط، وبعدين بتفتح الصفحة بهذا الشكل. مثل ما شايفين في كتير من الهاشتاجات. بنفوت على قسم الهاشتاج اللي باللون الأحمر، وراح نشوف إنه في هاشتاجات كتيرة عم تستعمل بهذا الوقت مثل ما شايفين. أصدقائي راح نفوت على أول هاشتاج، وطبعا بعد ما يفتح راح نشوف إنه في كتير عالم مستعمليته بالملايين وبالآلاف. أصدقائي مثل ما شايفين أنا هون راح أختار آخر 7 أيام. طبعا هو هون عطاني الهاشتاجات الأكثر استعمالا بهذا الوقت مثل ما شايفين. ومو بس هيك، كمان فينا نروح على قسم الموسيقى إذا بدكن. شايفين هذا هون قسم الموسيقى، هون بيعطيني الأكثر الأغنية استعمالا. طبعا هلا شو أكثر أغنية مشهورة راح نشوفها قدامنا، وفينا نستعملها بفيديوهاتنا حتى ننشرها على التيك توك أو على غير منصة. مثل ما شايفين هاي أكثر أغنية عم تستعمل حاليا. وطبعا راح نضغط هون بإشارة الصح لحتى يعطيني أفضل هاشتاج، وعطاني هذول الثلاثة، هذول ال top. طبعا مثل ما شايفين هذول باخدهم وبستعملهم لفيديوهاتي. أصدقائي لازم ما ننسى إنه أي طريقة راح نستعملها أكيد بدها صبر، وإن شاء الله يكون الفيديو عجبكم. إلى اللقاء.